تيكون تيصور. كيحشم كيبغي يجي، قال لك كنحشم، نقول له دابا ما كيبغيش يقدر يجي. يقول لك واخا واخا. يلا ها هي ماما كتغرس، خديجة هي معاونة. ها كتبان لكم دابا لاويه راه تسقى كتبدل الورق، تسقى كتولي زوينة. واحد صغير. هاري خديجة غسيهم بجوج يا سيدي. هاري ندير هذيك الصايور فين راه معاها. هزي هذيك البصله خديجة. هانتوما عادي ماشي مشكل، خلينا نتفرج انا اردم عليها بعدا من الفوق باش ما يبحث عليها الدجاج الاول. هادي خليها هانتوما كاع هاد البصله دابا ما حيت ما مسقيه ما والو، لاويه ساعات تسقى صافي صافي وترجع فيها الروح. ديروا لنا like وبارطاجيو لنا القناة، الله يسهل عليكم كاملين. هانتوما كيف ما كتشوفوا الدنيا هنا كي دايرة، الدنيا خضراء وزوينه تبارك الله. شكرا الناس اللي متبعينا، الله يسهل عليهم. شكرا لكم والله يسهل عليكم. الوصلة كاملة ناكلوها بابا. ناكلوها كلها ياكم. بالك على صدقت بعد. بصح. ان شاء الله تصدق. ردم ردم مزيان كتخليهم تقلب على الدجاج يبحث عليهم. الدجاج واخا تنجريو عليه تيجي يبقى يبحث عليه. تيجي يحفر الراس. خاصك ضروري كتجي مع الباب. وراه كاين شوية البرد. غتكون ان شاء الله الشتا، الله يعطينا الشتا. امين. شحال بقى؟ مازال نيت يا خديجة. علاش؟ مازال لك خط اخر خصنا نعمروها. خط اخر ولكن ما عيطتش. لا راه مازال البصله. باقي. خديجة مسكينه يسحب لها صافي، قالت صافي. دابا حنا كملنا البصله، حنا نمشيو نوريكم الجلبانه والطاق على خديجة. دابا هاي الجلبانه باقا كاع دارت البزوز، ولكن باقا كاع ما عبرت. خديجة راه تتحلف على هذا. دايرة المزود وباقا ما دارتش الجلبانه. تبارك الله زوين. ها هي تبارك الله. سي هيا عاوتاني هادي هي الجلبانه، هادي هي البطاطا اللي كنا شاركنا معاكم، هي اللي كنا غرسنا ديك المرة شاركنا معاكم. هانتوما هي ناضت. تبارك الله زوينة وخضرا. ماما قالت ايوب قالت لي صحابتها قرع. راه نسيت راسي داك النهار ايوب غرسنا ونسيت. نعم النواره تتشبه هي القرع، كتشبه القرع. هانتوما كاين البرد دابا ياك ماما، واخا الشمس. كاين البرد، كاين شوية البرد، واخا الشمس كاين البرد. كتكون ان شاء الله الشتا. كاين البلايص اللي باقا كاع ما ناضت فيها، كاع ما طلقتش الجذور. هي كاينه القرعة، حنا نمشيو نوريوها لكم. هانتوما تبارك الله كي قربي تبارك الله نورو عاني وهي. هانتوما القرعة هنايا، القرعة هنا تبارك الله كي دايرة. هي واحد الوحيدة هادي راه واصله، هادي راه تنتف دابا. كنا جبنا معانا شي سطل ياك. باقي الله وحده باغا تبدا تفتح بسطله. الاخرى اييه غنوريكم دابا الربيع. هيا عندنا حمايضه ومعطيشه. خديجة تنقول لها ما كاين ما يتكال، تنقول لها ما كاينش الديسير راك كملتي، تتهبط المطيشه تبارك الله القزبر هنايا، ولا تهبط مع الملحة ولا السكر. تبارك الله القزبر ولا على مزيانه. اييه الملحة والسكر بالزيت معدنوس، اول معدنوس. اييه راه مطيشه باش نتفنا واحد الوحدة. اييه تبارك الله مزيانه. هانتوما المشاهدين هادي مطيشه. هي تبارك الله هنا بدات دير الجلبانه. هاي بدات تتمر. وين تبارك الله لكن شي يسمح لينا. خرجتي هاي اسمح لينا. حيدي الذكرى كاع ما كتبان تشتك وغادي فيها. ها باقا صغيرة. تبارك الله تمام. نمشيو نوريكم القرعة. يلا خديجة يلا نوريهم القرعة هي راه زوينة هي. هاك واحد النواره هنا خديجة ما كتقوليها. حميضه هذيك حميضه. هيا خرجي ندوقها. حامضه. داق حامضه الحميضه. يقول لها الحميضه. هذه هي القرعة courgette. حامضه. هانتوما كاين هنايا الصغار وكاين اللي حاطه. يلا بدات تحط شي وحدين صغار. هانتوما يلا بدات كدير زوينة. هانتوما رحنا زرعنا وحده جديدة. ماشي هذيك اللي كانت. هذيك اللي كانت كرمات وبابا قلع وشدها الحمار. شو هذه تبارك الله دايرة لها مزينة تا هي. شوف قرينات الصغار. هي ما فيها. هذا خديجة شوفي الصغيورين. خديجة شوفي كاع هما صغيورين. شوفي شتيها. نشوفي لي وحده. بغيتي وحده؟ هي. تما كولها خديجة. كولها؟ ايه. خديجة تاكلها هكاك. اي وحده اخرى ثاني طيبة. على اللي انا هذيك. هانتوما طبيعية. كلها. هاهي تبارك الله على مزينات. هاهي طبيعية ما طيش. ما مداويه ما والو. كاين لا. عندك بها بخوزه. لا دوا لا والو. هاد شو كاين هاي تحت. هانتوما هذاك شنو هو ماما هذاك الخطوط اللي ملي؟ هذاك قزبر، هذاك قزبر وهذا المعدنوس وهذه المعصية. ادعوا معنا المشاهدين الله يسهل عليكم ان شاء الله. نصايبوا ان شاء الله مع حالنا واللي بغى يجي مرحبا به. اييه اللي بغى يجي عندنا مرحبا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تقبلوا عليه ونكونوا خفاف على قلوبكم، وننتظروا منا ان شاء الله شي فيديوهات يكونوا زوينين. وديروا لنا like ودعوا مع ماما وخويا سفيان بالشفاء، راه باقا ماما عيانه شوية وخويا سفيان حتى هو. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. دعوا معايا بالشفاء وشكرا لكم والسلام عليكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي.